يقول أخو طارق ودمعي ينهلي وأحزان قلبي ممتليه في مداك، ماذا جرى والنبي المستعجل نبى مقطيه الحزن ذي قد هاك. وإله يا قهري وقلبي يشعلي بالنار من بعدك تمرمرني فداك. ودعتني يا بندقي والجرملي وعزوتي والأخ غالي مبتداك. أبكيك يا فارس وحصن الخنشلي والخال يبكي قبل هذاك وذاك. كتب كلماتها الشاعر ضياب عبد الباسط المليكي رثاء بعد وفاة ابن خاله الشهيد فارس شهاب الخنشلي، يعزي بها نفسه وكافة أخواله. رحمة الله تقشاه من أداء الشاعر أصيل الحطوار. يا الله يا الله يا من فوق عرشك معتلي، يا غفر الزلات لعبدك عصاك. مديت لك يدي وقلبي يشعلي، أدعوك متوسل وأترجى رجاك. رجعت يوسف عند يعقوب الولي، من بعد ما عبدك دعك يطلب رضاك. وأيوب شفيته وقد هو مبتلي، في رحمتك يا فرد قادر ما سواك. الحمد لك عدد ملكون امتلي، وعدد ما شن الصحابة من سماء. والشكر لك يا الواحد الفرد العلي، يا مستجيب العبد لعبدك دعاك. يقول أخو طارق ودمعي ينهلي، واحزن قلبي ممتليه في مداه. ماذا جرى والنبي المستعجلي، نبى مغطيه الحزن ذي قدها. وإله يا قهري وقلبي يشعلي، بالنار من بعدك تمرمرني فداك. ودعتني يا بندقي والقرملي، وعزوتي والأخ غالي مبتداك. أبكيك يا فارس وحصن الخنشلي، والخال يبكي قبل هذاك وذاك. يبكيك حمير والنجف والموصلي، وارض اليمن تبكيك يا أخي لا مداك. يا أرض هزي يا رواسي زلزلي، ويا قلع بكي على فارس هناك. في موطني وبكيه لا تتمهلي، وودعي فارس وقبره في ثراك. حسرة أخو طارق ودمعه نازلي، وانت قلبي ما لها وصف الدراك. يا قهر قلبي يا المآسي امهلي، أوجع قلبي بعد فارس بالهلاك. وصل خالي تعزيه يا مرسلي، وحبها دمي وحزني والعراك. والله يعظم أجر على الخنشلي، واخوال أخو طارق مرافيهم هناك. والختم صلوا على النبي طه الولي، ذي حبها الرحمن في صورة ملاك.